وحده ماجستير مو؟ مستشفيات اي، وهذيك دكتورة. اي دكتورة، راحت لي الهند، درست وجت هناك، كملت وراحت لي الهند سنتين. كملت دكتورة. اي كملت. شنو نخدم؟ هاي شنو؟ هاي السبحة ما جبت لي. السبحة؟ وهاي وحده عندي انت. هسه انا لازم هسه اعطيك هديه حلوة راح اعطيك. انا ما اريد منك بس طيبين انت وهاي الاخرين. صحة وعافيه، صحة وعافيه. هذا من الرضا. السلام الله عليك يا سيدي مولاي. انا اشكرك وفرحان بيك. تمام؟ إذن. هسه نتغدى احنا. ها؟ نتغدى. إيه؟ ونسولف على راحتنا. وهن من بنيه كان يوم. هاي شنو هاي؟ هاي مالي الحياكه خيط، هاي بدوه. هاي شنو بدوه؟ إيه. شنو بدوه؟ شنو بدوه؟ شنو بدوه؟ هاي من دين يبدي نحوك. ايه. إيه. بداية الحياكه. إيه، بداية. تسويها بدوه. بداية نفتر بيها، شوفها مثل هاي. مثل هاي. إيه. وتكملين عليها. إيه نكمل، نريدها كبيرة بس هاي مال طبلات هيك، شوف انا مسويها هناك. يلا ذني راح اوديه لامي ذني. هذني يمكن ما جبتيهن عيال. ايه. المشكلات. ذني لامي. تمام؟ اي كل هنا. وراح احط الولد هم كل واحد اثنين. اي اي اطي المنطقة هواي. اي جيد. ايش قد جايبه؟ قولي. 70 وحده؟ صدق؟ حكت لي 70 وحده؟ ايوه شنو 70 وحده؟ قوني هناك والله الاطباء جاي تاخذهم من عندها والسنون وهذا يودون علي. ايش تخلي؟ بلحظة ورا ما توفى اخويا وقامت يعني يومية تبكي سنة سنتين ما كفى، انا تعب شو اسوي لها؟ رحت جبت لها موبايل حديث. تدري هاي مال مواقع التواصل الاجتماعي، يعني هي ما مارين عليها، ما يعرفوها، يعني تكنولوجيا حديثه طبعا. يعني ما ممكن يعني تتخيلها. الحمد لله يعني تعرف.